السلام الله عليكم، مرحبا بالجميع. فيديو تاع نهار اليوم وهو افكار استغلال الالواح الخشبية. انا هاد الالواح شريتهم من عند النجار، باع لي زوج حطبات، يعني زوج الواح فيهم متر على 28 سنتيم، للوحدة متر 28 في زوج تقاموا لي 30,000، يعني 15,000 الوحدة. قصيتهم ب10,000 للوحده، قطعهم لي ovale، وهذاك الشكل المستطيل يقطعه لك 5000، اما شكل ovale يقطعه لك 10,000 لانه فيها صعوبات شوية. المهم تحصلت على ثلاثة شكل ovale، والباقي استعملته مستطيلات نديرهم les plateaux تاع الحلوى. واش راح نحتاجو؟ الى ورق لاصق، هذه اللوحة اللي نغلفوها نهار اليوم. نحتاج الى ال poignée هذا تاع البيفي تاع الخزاين، الارجل التركية اذا ما كاش عندك هذا النوع تاع.